شنو رايك في لاله سندريلا؟ والله تقربيعه محليه من عند سونيا بن بالقاسم، معناها خدمة نظيفه، معناتها تعجب ولا ما تعجبش هذيك موضوع اخر. بالنسبة لنا techniquement الخدمة مزيانه، ممثلين محلاهم، ياسين بن قمرة خرج من القشرة نتاعو، c'est bien، خرج من zone de confort نتاعو، ما c'est pas évident انه واحد ينقز مستانس بادوار كيما ولاد مفيدة والشخصيات هذيك، يلقى روحه في معناتها مخاطره ما قدها. دليل المفتاحي تقتل تهبل، سونيا مقربعه كالعاده، عملت حاجة تشبه لها سونيا.